أصدر مركز الإنذار المبكر بحضرموت الإشعار رقم 1 بخصوص الحالة المدارية في بحر العرب. وقال المركز أن المختصين يتابعون تطورات الحالة المدارية المتوقع تعمقها في وسط شمال بحر العرب من 19 وحتى 25 من أكتوبر الجاري، حيث أوضحت خرائط التنبؤات العددية إلى تشكل منطقة ضغط منخفض في جنوب وسط بحر العرب، ومن المتوقع تعمقها إلى منخفض مداري خلال 24 ساعة القادمة باتجاه بحر العرب، فيما تبقى احتمالية تعمقها إلى عاصفة إعصارية مطلع الأسبوع القادم تحت الملاحظة. وينوه المركز كافة المواطنين إلى متابعة النشرات الجوية والبحرية خلال الفترة المذكورة حفاظا على سلامتهم.